شايفين مخلل البصل القمر ده تحفة ولا لونه وجماله كهرمان؟ هنعمل النهاردة شوية مخلل بصل عسل. هسمي الله وهجيب معايا مية مغلية وهحط فيها كوباية ونص من الملح وهسيبها على النار لحد الملح ما يدوب. اول الملح ما يدوب بقوم طافية النار وبنزل ب2 كيلو ونص بصل قوارمة، اللي هو البصل الصغير خالص ده. بحط كده البصل وبقلبه تقلبتين، كل ده وانا طافيه النار، وبقفل الغطا وبسيبه 24 ساعه. يعني مثلا عملته يوم الخميس الساعه 7، افتح عليه الغطا يوم الجمعه الساعه 7، هنلاقيه نزل ميه اورنج كده وطري شويه. دي اول مرحله في التخليل اللي هي ال 24 ساعه دي. ومهم قوي ان البصل فيها يكون بقشره، ما يكونش متقشر. بصوا بعد كده باخده بقشره، القشره بتتشال معايا بمنتهى السهوله، تحسوا كده ان البصل طري. باخده كده وبقشره كله بنفس الشكل. بخلص الكميه كده كلها بالشكل ده، وبعد كده باخد البصل وبشطفه وبصفيه كويس. جبت معايا فلفلايتين رومي كده، هما بانوا معاكم فلفلايه ونص بس انا زودت بعد كده نص، وكام قرن شطه، وخدتهم كده وضربتهم. انا عايزه افرمهم فرم خشن مش ناعم، لان ده هو اللي هيدي اللون التحفه للمخلل. وجبت معايا ميه كانت مغليه ومبرداها. مهم قوي ميه المخلل تبقى مغليه ومتبرده عشان ما يحصلش اي عفن او بكتيريا في المخلل. وهحط على 2 كيلو ونص 5 معالق كبار مليانين خل، ومعلقتين كبار بابريكا، ومعلقتين كبار سكر. حطيت كمان عصير 3 ليمونات بس اللقطة دي ما بانتش. الملح بقى كل كوباية مية هتاخد معايا معلقة كبيرة ملح. يعني انت هتعايري المية على حسب البطرمان ما ياخد منك. كل كوباية مية هياخد معانا معلقة كبيرة ملح. مية المخلل الأولانية اللي هي الأورنج دي رميناها، ملناش دعوة بيها. خدت كده خليط التخليل كله اللي هو الفلفل والخل والليمون والملح والبابريكا والسكر. معلقتين السكر مهمين جدا، يخلوا البصل يطلع معاكي مقرمش وتحفة. عبيت كده البصل كله في البطرمانات. ال2 كيلو ونص عملوا معايا بطرمان كبير وبطرمان كده متوسط صغير زي اللي انتوا شايفينه ده. وحطيت فوق الوش معلقتين زيت عشان ما يحصلش اي عفن او بكتيريا او حاجه. مهم قوي البطرمان يكون محكم الغلق. بصوا انا بعمل كده بقلبه وبوريكم ان البطرمان ما بيسربش. لو البطرمان بيسرب ممكن يخلي المخلل يبوظ من فوق الوش. يبقى كده هو قعد معايا 24 ساعة في مية التخليل، وقعد معايا في المحلول ده من 5 ل6 أيام. يعني أسبوع 6 أيام، من 6 أيام لأسبوع، وهتاكلي أحلى مخلل بصل. شايفين شكله تحفة؟ بصوا أنا بقطعها لكم كده عشان أوريكم إن هي مستوية ومقرمشة.